السلام عليكم ورحمة الله. اليوم جيتكم بفيديو جديد على لون الموكا الذهبي. اللون راهو tendance، لون يديروه الناس اللي راهي عندها les mèches ويخرج يهبل. شوفوا البنات جمال اللون، شوفوا اللمعة وبعبوة واحدة. إذا كنتي حابة ديري les mèches في الدار، ولا عندك les mèches قدم، ولا عندك décapage قديم وفسد لك وبغيتي ديري coloration تهبل موكا ذهبي، شوفوا البنات لامع يدوم معاك وينحي لك الاصفرار المزعج. كل ما عليك انك تتبعي الفيديو تاعنا، وان شاء الله اليوم راح نعطيكم السر بعبوة واحدة فقط. اولا هذا اللون هو لون يخرج على البلوندات، على السمراوات، على الخمريات، يفتح لك الوجه ويعمل لك اضاءه. واذا كنتي شعرك تعبان ولا خايفة يفسد، ديري contour، يعني اعملي غير القدام زوز خصل وطبقي عليه اللون ويخرجك يهبل. شوفوا البنات جمال اللون، وكما قلت لكم يعطي اضاءه الوجه. فاذا كنتي سمراء وعروسه وحابة ديري la couleur هذيا، في الواقع اجمل واجمل. كل ما علينا راح نحتاجوا الى décapage صافي درجه 8، ولا عندك les mèches قديمة، ولا décapage درتيه وحال ليك، او تكوني دايرة بالياج ولا ombré. راح نشرح لكم الطريقة بسهولة. راح نجيبوا عبوة واحدة من رقم ها هو 903 او 32 لوريات. راح تجيبوا العبوة كاملة من رقم 32، عفوا من رقم 903 في الترقيم الجديد لوريات، أو الرقم القديم تاعنا اللي هو 32. وراح تجيبوا حباباتي l'oxydant عيار 20، oxydant عيار 20. عليه باش يخرج لنا اللون حامق، يخرج اللون يدوم معانا. ف20 راح يثبت لك اللون، 20 راح يبين لك اللون غامق، ومع الغسيل يبان يهبل، فبالتالي تستعملوا 20. لكن اذا انتم كنتم محبين اللون الاشقر او الموكا الذهبي الفاتح جدا، استعملوا l'oxydant عيار 30. راح تدي قابسه مثلا من هنا او عبوة من هذه مع نفس الكمية oxydant، وتجبدي les mèches تاعك وتحطيهم فوق ال bonnet من 20 دقيقة ل 30 دقيقة. تفهمنا؟ هذا الناس راح يخدموا كما نقولوا حنا les mèches جدد. اذا كنت انت دايرة décapage وفي حتى شوي orange، تقدري ديريه مع l'oxydant عيار 30، راح يزيد يتفتح لك واللي يهبل. اذا عبوة من 32، عبوة oxydant عيار 30، ومع التحريك يعني الصبغه مع l'oxydant مليح باش تندمج، ثم طبقية على ال décapage تاعك وخليه 30 دقيقة، يخرج لك ال décapage يهبل كيما la photo بالضبط اللي عملتها في الفيديو، ما كانش فرق ما بيناتهم. الان الناس اللي راهي دايرة les mèches قديمة، تقول لي لندا درت les mèches قديمة، درت بالياج وخرج لي عيف بعد ما غسلته وحليه، ونخاف ندير ال silver فيكسر لي الشعرة. كل ما علينا راح ندو ربع عبوة من رقم 903 أو 32 الترقيم القديم، ندو غير قد هاك ربع، وندو نفس الكمية oxydant عيار 20، وندو نفس الكمية شامبوان وشوي ماء. ديري الخلطة تاعك، خلطها كامل، ثم زيدي الماء ودخلي الدوش، شمخي شعرك واحكمي اغسلي بيه شعرك. راح تقولي ليندا هل تاثر لي على la base تاع الشعر؟ نقول لك لا، لانه هذا rinçage فيه الماء وفيه الشامبوان، راح ياثر لك غير في السحب اللون، يعني راح ياثرك غير في سحب اللون اللي انت دايرته décapage ولا les mèches. الان البنات اذا كنتوا عجبكم هذا الفيديو وحبيتوه، حبيتوا الالوان الفاتحة وراكم توجدوا روحكم للاعراس والمناسبات وحابين الوان كيما الكراميل، كيما نقولوا حنا الموكا بني ولا الموكا عسلي ولا الموكا ذهبي كيما هذا، خلوا لي في التعليقات نعمل لكم كل مرة mélange بعبوه او عبوتين وانت متهنيه منه. فقط حبيت نقول لكم باللي اللون هذا يدوم معاكم فترة طويلة في les mèches وتقدري تعملي له rinçage. واذا عجبكم اللون خلوا لي تعليقاتكم الجميلة، والسلام عليكم.